ماتش داز عندي في حياتي. ربحنا 3-0. فرحان بفوز المغرب، والله والله فرحان بالله، وغنتأهل الربع النهائي ان شاء الله. السلام عليكم. ما نوصفوش هاد الفرحة هذه فاش جاو علينا في هذه الحرارة هذه. كنشكروا اللعابه على القتالية ديالهم، جابوها من قلب امريكا. احنا فرحانين بالمنتخب الوطني المغربي. تحية لهذوك اللي قالوا كاس العالم سهل. نتلاقاو معكم مرة اخرى وشكرا لكم. مغرب ديما مغرب. عطاني ربع النهائي. كنشكروا اللعابه واوناحي وكنشكروا الدراري القتالية ديالهم والقجع، ضروري القجع، وديما ولاد البطوله، شرفونا ولاد البلاد، وديما مغرب. والحمد لله، هذا الانتصار هذا جا عن جدارة واستحقاق، والحمد لله. وان شاء الله ال finale كاس العالم ديالنا ان شاء الله، وديما مغرب، لا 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 لا، ديما مغرب. السلام خويا. شوف، هذا النهار تاريخي لا يعاد، لا يعاد هذا اليوم، وان شاء الله مربوحه حتى مع فرنسا. ان شاء الله ديما مغرب. كلمة ان شاء الله. خويا، ماتش التاريخ، ماتش التاريخ، 3-0. ديما مغرب. ديما المغرب عشيرو، المغربيين اللي كاين. ديما مغرب. جيبوا لنا فرنسا، راه فرنسا راه هشام مرحبا، ديما. ديما مغرب. voilà. قلت لك في الاول قبل ما يبدا الماتش، قلت لك 3-1. الحمد لله هذاك الواحد ما كانش، ثلاثة كانت هي هذيك. ومبروك عليهم ومبروك علينا، فرحونا. وان شاء الله الماتش الجاي ان شاء الله فرنسا راه ما يخلعوناش، ان شاء الله يكون خير. انا هو مول التوقع الصحيح، 3-0. اش قلت في اللعابه؟ قلت الصيباري جوج وأوناحي واحد. جات اوناحي. اليوم 3-0. 3-0، قلت انا مأكد 3-0 رغم الصعوبات.